إن المال يشتري الوسائل ولا يشتري الغايات. فقد يشتري المال الطعام، لكنه لا يشتري الشهية للطعام. ملخص كتاب سيكولوجية المال، هوس الثراء وأمراض الثروة، تأليف أكرم زيدان. يرتبط المال بحياتنا ارتباطا قويا، فقد أصبح هوس جمع المال منتشرا بين الناس، على الرغم من كثرة الآلام النفسية التي يسببها لهم. ويبدأ حب المال عند الإنسان منذ الطفولة، ويزداد مع العمر، إذ لا يمكننا إغفال أهميته في حياتنا، فهو المسؤول عن توفير احتياجاتنا كافة. ولكن التفكير الزائد فيه والرغبة القوية في تكديسه يسببان للإنسان العديد من الأمراض النفسية، ويؤثران على علاقاته وصلاته بكل من حوله. إذن نجد أن المال مرتبط بنفسية الناس ارتباطا وثيقا، فهل من تفسير علمي لذلك؟ الفصل الأول: اهتم البشر بالمال منذ القدم، وتطورت أشكاله عبر التاريخ، ولكنهم لم يهتموا بدراسة تأثيره على حياتهم. استخدم البشر قديما نظام المقايضة، وهو نظام يعتمد على مبادلة المواد بين الناس. ثم بدأ الأشوريون باستخدام العملات المعدنية، وهم أول من استخدمها وسكها وشكلها من الفضة. ويلاحظ من يتتبع تاريخ سك العملات أن الإنسان قام بالكثير من عمليات الاختيار والمفاضلة من أجل تحقيق هدف واحد، وهو تحديد قيمة الثروة في شكل العملات. فقد استخدم البضائع في البداية، ومن ثم شكل المعادن، وأخيرا العملات. لم يهتم علم النفس بدراسة تأثير المال على سيكولوجية الفرد والجماعة، فأغلب الدارسين يربطونها بعلم الاقتصاد، ويجهلون ما قد يسببه المال من أمراض نفسية واجتماعية للإنسان، مثل الرشوة والبخل والنصب والاحتيال وغيرها. وكان أول من لفت انتباه علماء النفس لهذا الموضوع مؤسس التحليل النفسي سيغموند فرويد، والذي وضح أن السلوك المالي للأفراد والرموز اللاشعورية الخاصة به قادرة على تفسير السلوكيات الشاذة التي يمارسها الإنسان كالبخل. وأكد أن المال له تأثير كبير على تكوين شخصيته. الفصل الثاني: تمت دراسة نظريات نفسية تهتم بتأثير المال على وظائف الفرد النفسية والاجتماعية. وضع علماء السلوك عدة نظريات نفسية للمال، وهي نظرية التحليل النفسي، والنظرية السلوكية، والنظرية النفسية للمال. لفت فرويد انتباه العالم لسيكولوجية المال في مقالته الخلق والشبقية الشرجية، والتي أكد فيها أن اهتمام الإنسان بالمال يبدأ منذ الطفولة في المرحلة الشرجية، وتبدأ هذه المرحلة عند عمر الثانية، حين يشعر الطفل باللذة عند احتجاز فضلاته. ويعود ذلك إلى عاملين اثنين: عامل بيولوجي من خلال التنبيهات الحسية العصبية التي تحدث في فتحة الإست عند احتجاز الفضلات، وعامل نفسي اجتماعي يحدث عند تلقي الطفل الدعم من والديه لنجاحه في حجز الفضلات وتقديم المكافآت العينية والمعنوية له، فيشعر الطفل بأن لفضلاته قيمة كبيرة. اهتمت النظرية السلوكية بدراسة العلاقة بين المال وتغير سلوكيات البشر، وناقش عالم النفس سكينر في كتابه العلم والسلوك الإنساني ذلك، ورأى بأنه يمكن تفسير تأثير المال في النظرية السلوكية من خلال مفهوم الاشتراط الإجرائي، إذ يعتبر المال وسيلة للتعميم والتدعيم، فهي توجه الفرد لفعل شيء معين بغية الوصول إلى هدفه.
ويعتقد سكينر أن الاشتراط الإجرائي يمكن الفرد من اكتساب عادات جديدة ومن الإقلاع عن عادات قديمة من خلال عملية الإحلال والإبدال. وضعت لي وزملاؤها النظرية النفسية للمال التي اهتمت بدراسة تأثير المال على وظائف الفرد النفسية والاجتماعية، وناقشت من خلال نظريتها الأسباب التي تجعل الأفراد يستخدمون عدة أساليب في التعامل مع المال. وترى لي أنه يمكن تحقيق وظيفة المال بمعرفة قيمته من خلال 3 مستويات لتصنيف المال وقياسه: المستوى الإسمي، والمستوى الرتبي، والمستوى الفتري. في المستوى الإسمي يصنف المال بناء على نوعه، مثل الذهب والفضة والعقارات وغيرها. وفي المستوى الرتبي تصنف أشكال المال بناء على قيمتها، فمثلا تصنف قطع الذهب اعتمادا على وزنها. وفي المستوى الفتري يتم قياس الفروقات بين القيم، فمثلا الفرق بين 5 و10 هو نفسه الفرق بين 20 و25. بعد هذه الدراسات اقتنعنا أن للمال تأثيرا على نفسية الفرد، لكن هل من الممكن أن يصل التأثير إلى اضطرابات نفسية خطيرة؟ اقتباس: المال ليس وسيلة لشراء السلع، بل هو أيضا قيمة انفعالية واجتماعية. الفصل الثالث: الرشوة والنصب والاحتيال من الاضطرابات النفسية والاجتماعية التي يسببها المال. قد يسبب المال الإصابة بالعديد من الأمراض النفسية والاجتماعية، وأشهرها سلوك الرشوة وسلوك التهرب من الضرائب وسلوك النصب والاحتيال والبخل والبخلاء وفوبيا المال. ويعتبر سلوك الرشوة من أمراض المال المحرمة دينيا وخلقيا، وهي ظاهرة اجتماعية منتشرة ذات أبعاد نفسية خطيرة، ولها أسباب اقتصادية واجتماعية، أهمها الفقر وغلاء الأسعار، وأسباب نفسية اجتماعية كنقص فرص الاختيار والوسائل المشروعة التي تساعد الفرد على تحقيق أهدافه، وأسباب نفسية تتعلق بالمرتشي نفسه ونظرته ودوافعه لفعل الرشوة، فإذا ارتبطت بمعنى المكافأة فإنه سيكررها. في سلوك النصب والاحتيال على المال يستخدم النصابون الغش والخداع لجذب انتباه ضحاياهم. ويوجد 3 أنواع لسلوكيات النصب والاحتيال. أولا، سلوك النصب والاحتيال المباشر، ويحدث أثناء تفاعل النصاب مع ضحيته بشكل مباشر كعمليات البيع والشراء. وثانيا، سلوك النصب والاحتيال غير المباشر، وهو يحدث عادة عن طريق وسائل الإعلام أو القرصنة الإلكترونية المعروف باسم الجرائم الإلكترونية. وأخيرا، سلوك النصب والاحتيال على المؤسسات. وللأسف لم يقف تأثير المال عند الاضطرابات النفسية هذه، بل تفاقمت لتصبح أمراض مال شائعة مجتمعيا. فما هي أبرزها؟ الفصل الرابع: إن من أكثر أمراض المال انتشاراً سلوك التهرب من الضرائب والبخل وفوبيا المال. تعرف الضرائب على أنها عقد اجتماعي بين الفرد المقتدر والدولة، يدفع الفرد من خلالها مبالغ مالية معينة للدولة لمساعدتها على دعم الفقراء وتنفيذ برامجها الإصلاحية. ويوجد اتجاهان لسلوك التهرب من الضرائب، أولهما الاتجاهات النفسية السلبية والأفعال السلبية، وفيها يلجأ المتهربون للتبرع بأموالهم من أجل التهرب من الضرائب لاعتقادهم بأن الدولة تريد الاحتيال عليهم من خلال الضرائب.
وثانيهما الاتجاهات النفسية الإيجابية والأفعال السلبية. وفيه يؤمن المتهربون بأن الدولة ستنفق الضرائب على أمور التعليم والصحة وغيرها من الأفعال الإيجابية، ولكنهم مع ذلك يتهربون من دفعها. ويعرف البخل بأنه إمساك المال وتجميعه واكتنازه بصورة مبالغ فيها. ويتصف البخلاء بعدة خصائص نفسية وإكلينيكية علم النفس السريري، وهي القلق الدائم وعدم الشعور بالأمان والأنانية وحب التملك والشعور بالقهر الداخلي وتحمل مسؤولية الأشياء التي تتصل بالمصالح المالية، وإهمال المسؤولية إذا كانت الأشياء تخص الآخرين، وممارسة السلوك الاجتنابي بالابتعاد عن الحياة الاجتماعية وعدم الاحتكاك بالآخرين. أما فوبيا المال فتعرف بأنها خوف مرضي مبالغ فيه من التعامل مع المال، سواء كان ذلك في الحصول عليه أو في ادخاره أو إنفاقه. ففي هذه الحالة يواجه المريض مخاوف كبيرة جدا من مجرد مشاهدة المال أو التعامل معه مباشرة. وفي حالات متطورة يخاف المريض من المال سواء تعامل معه بشكل مباشر أم لا. وقد يصاب الشخص بهذا المرض نتيجة حصوله على الثراء الفاحش بشكل مفاجئ، فيفقد القدرة على إدارة المال والتعامل معه، فيخاف من ضياعه. اقتباس: كل المرتشين في طفولتهم أدركوا إدراكا خاطئا أن المال كل شيء، وعندما نضجت شخصيتهم آمنوا بذلك. الفصل الخامس: هناك أسباب واضحة تدفع الفرد لسلوك مالي إيجابي كالادخار أو سلبي كالدين. يعتبر سلوك الادخار من السلوكيات الإيجابية، ويمكن تعريفه بأنه الامتناع عن الإنفاق في الوقت الحاضر لرغبة الفرد في الإنفاق في المستقبل. وتقوم سيكولوجية الادخار في حال كان اختياريا على أساس تأجيل إشباع رغبات الفرد للمستقبل. أما إذا كان إجباريا كحاجته لسداد دين لشخص ما، فإن سيكولوجية الادخار تكون على أساس قهري يقضي بتنظيم إشباعاته لتلائم ظروفه الطارئة والتي تفوق قدرته المالية. يعتبر سلوك الدين من السلوكيات السيئة، وله عدة أسباب. فبعض الأفراد يرون أن الدين شيء إيجابي، وبعضهم يلجؤون إليه بسبب شعورهم بالإحباط، وآخرون يشعرون بعدم قدرتهم على تحمل الضغوط المالية التي تواجههم. وقد يستدين الشخص بسبب فوبيا المال فيلجأ للدين للوصول إلى الثراء. وهناك أفراد يعانون من هوس الشراء فيستدينون لتلبية هذه الرغبة، كما أن بعضهم يستدينون للقضاء على شعور النقص الذي يحس به الشخص لتدني طبقته الاجتماعية. على الجهة الأخرى تماما من أولئك المدخرين أو المدينين، هناك من يربط وفرة المال للشعور بالسعادة، فهل هم على حق؟ الفصل السادس: أثبتت دراسات نفسية بأنه لا توجد علاقة بين زيادة دخل الفرد وسعادته، وأن السعادة التي مصدرها المال هي سعادة مؤقتة. يحاول جميع البشر إيجاد السعادة في حياتهم، ويربط بعضهم السعادة بالتفوق والنجاح، لكن الغالبية تتفق على أن مصدر السعادة هو المال. فهم يعتقدون أنه كلما ازدادت ثروتهم ازدادت معها سعادتهم. وما يغفل هؤلاء الأفراد عنه هو أن السعادة قيمة انفعالية ووجدانية مرتبطة بحالتهم النفسية، وليست شعورا منفصلا.
والبشر يبحثون عنها لأنها تمنحهم الرفاهية وتحقيق الرغبات. فالإنسان يشعر بالسعادة بعد أن يحقق إحدى رغباته، سواء كانت بطريقة شرعية أم لا. كما أن السعادة حالة يرغب فيها الإنسان لذاتها دون أن تكون وسيلة لغايات أخرى، بدليل أننا نطلب الأشياء لتشعرنا بالسعادة، ولكننا لا نطلب السعادة لأجل شيء آخر. وقد أشار أرغايل وفيرنهام إلى أن السعادة تأتي عندما يتمكن الفرد من الاستمتاع بأنشطته اليومية ومواجهة مشاكله وقيامه بأشياء مفيدة. ومن أهم العوامل المؤثرة في السعادة هي العلاقات الاجتماعية، كعلاقة الأزواج مع بعضهم، وعلاقة الأهل بأبنائهم، وعلاقة الشخص بأصدقائه. فهذه العلاقات برغم وجود العديد من المشاكل فيها، إلا أنها تتضمن أوقاتا تمنح الفرد سعادة تنسيه المشاكل والأعباء التي تواجهه. فقرة بارزة من الكتاب. لما كانت الخبرة بالمال والإنفاق في الطفولة تؤثر في خبرات الفرد في مراحل العمر المتعاقبة، فقد أصبح مصروف الجيب من الأساليب الجيدة التي يمكن للوالدين أن يستخدماها في تطبيع الطفل اقتصاديا واجتماعيا ونفسيا، خصوصا وأن الطفل لا يدركه بوصفه بعدا اقتصاديا فقط، بل يضفي عليه كثيرا من المعاني النفسية والاجتماعية والشخصية. فمن خلاله يشعر الطفل بالاستقلالية والاعتماد على النفس والمسؤولية والمساواة مع الآخرين، فضلا عن الشعور بالخصوصية التي يتمتع بها الكبار. فهو إذن خطوة مهمة من خطوات تكوين الذات والشخصية، يتعلم الطفل من خلالها أساليب ونماذج سلوكية تتضح في الادخار والاقتراض والاستهلاك والبيع والشراء. الخاتمة. يزداد اهتمام الناس بالمال نتيجة للظروف الصعبة التي عاشوا فيها في طفولتهم، فينغرس في عقولهم أن المال هو الأداة الوحيدة المسؤولة عن تحقيق أحلامهم، وبأنه مصدر السعادة الأبدية. فيقع بعضهم فريسة سهلة لعدد من السلوكيات السلبية كالرشوة والنصب والاحتيال، أو يصابون بأمراض مرتبطة بالمال كالبخل والتهرب من الضرائب وفوبيا المال، ولكنهم ينسون أن مصدر السعادة الحقيقية يكمن في العلاقات الاجتماعية مع أهلهم وأقاربهم وأصدقائهم، أو في النشاطات الممتعة اليومية أو غيرها. لذا يجب على الإنسان أن يؤمن بأن المال ليس الشيء الوحيد المهم في هذه الحياة، وبأنه وسيلة من وسائل عديدة تحقق السعادة.